كتشوفوا معايا في الفيديو الاولاني اللي حطيت، البرودة ما بقاتش عندنا، l'humidité حيدناها. خدمنا في الاول الكريفي اللي كتلاحظوا معايا كيتخدم على برا في الفرصادات. هانتوما الاخوان دابا راني خدمتو بال griffi وال colle، عطيت ال colle مزيان للحيوط، و troisième couche ديال l'enduit كما تلاحظوا معايا. دابا راه troisième couche خدمتو، دابا كنتسناه يبس باش ان شاء الله غادي نبداو في الحكان ديالو. ان شاء الله غادي نطبقوا الصباغه ديالنا ديال الماء deux couches باش نوليو نعاودو الصباغه ديال الزيت نلاقيوها مع هذا الحيط هذا باش يجي خوه يجي نفسه. كما تلاحظوا معايا هذه الصباغه ديال الزيت blanc cassé. ان شاء الله دابا كنتسناو هادشي كله غادي يبس لينا. هانتوما اخوان هادشي كله هانتا.